خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. هذا شيء يدل على نتالة ما بكم انتو يا صالة تغارون العراق يا حثالة على قدرة قطر والزبالة. خسرت قطر ملعبها القطري، خسر كل فريق بالوطن العربي. شافوا العراق صعد، كل عربي هيكم قعد يخططوا العراق، قالوا ندز حكم معاق. خرا على قطر، خرا على بيها من بشر. عبالكم تجون فعلتكم بس الله ما يضربهم بحجر. يقولون الناس ان نقربائهم اولى بالمعروف، شلون تاخذ معروف من دولة يحكمها حاقد خروف؟ انا ما اعتب على الفريق ولا على دولتنا، انا اعتب على ذاك العربي اللي نزل رايتنا. رايه بها كلمة الله واكبر عليك، الله يخسف ارضك ويلعن لك حتى والديك. تلزم لعبنا تقول له روح انت روح ادي النفوس، بس ما قلت روحك شي لما اشتغلت لهم جاسوس. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. اسمع فريقنا والله انتو اسود، وصلتوا مستوى ما وصل اي عربي حقود. من قلبي انا اهنيكم، كل group يهديكم للعراق ذخر انتو وسال ربي يحميكم. توصلون بالسلامة يا سباع ولد النشامه، ننتظركم فارغ صبر يا ولد العراق واحلامه. يردون الكاس انتو خل ياخذون الكاس، المهم فرحتوا النسوان وفرحتوا هالشباب، فرحتوا انتو اهلكم، فرحتوا مغنيين الراب. تحية حب واحترام الى اسود الرافدين، تحية اللي خلوا الشعب فرحانين. منصورين يا اسود بعون الله منصورين، صعدتوا رغم نفوس انتو كل الحاقدين. تاخذون الكاس من حكام قطر وجروه من عين هذا حكمهم الاخضر. جايكم يا قطر انتبهوا انتم في خطر. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا لا واحد عربي حقير. Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits. خسر العراق، شنو هسه يريد يصير؟ على الاقل وصل مستوى ما وصل ولا عربي بعير. صاعد حتى وصل المستوى الاخير، واللي خسره باستراليا واحد عربي حقير. حياكم الله اسود الرافدين، تبا للخليج العربي وتبا لقطر.